السلام عليكم الخوت، كما قلت لكم قبيلة هاد الفيديو غادي نشرح لكم فيه واحد الطريقة شرعية مضمونه باش ترفع داك العائد لكل 1000 ظهور كما غيبان لكم هنايا. يعني الفيديو ديالك الا بان 1000 مشاهده غادي يعطيك 0.85 اورو، يعني هذه راه ما كايناش، يعني قريب $1، قريب €1، ضرب فيها شي 8 دراهم، 0.85 8 دراهم وشي حاجة مزيان. واحد الطريقة يعني عادية، غادي نمشيو هنايا للسماح بالاعلانات او منعها. نمشيو عرض الاعلانات، لا شبكة، ونمشيو هنايا شبكة الاعلانات. غتلقى هنا كلشي مفعلين. انا غادي نعاود معكم يعني من الاول. غتمشي هنايا السماح للكل، وكاين منع الكل، دير منع الكل، تمنع يعني هادوك كاع الاعلانات اللي غادي يبقاو يبانو لك في الفيديوهات ديالك غادي تمنعهم. لحقاش علاش الطريقة؟ يعني كاين هنا شي اعلانات ما كيعطيو والو، يعطيك 0.17 0.5، ما واش غادي تجيب لك يعني 10 دولار في النهار. انت غادي تمنعهم باش تمشي دير غير الشركات اللي كيعطيو مزيان الارباح مزيانين. هاي غادي نحط لكم هادوك الشركات شي اسماء يعني مزيان اللي كيخلصوا مزيان، ها هما رانا بزاف. غادي تكوبي هنايا سميت الشركة، ديرها coller هنايا ودير بحث، هاي غادي تلقاها راه ممنوعة، غادي تاكتيفيها. غتمشي للثانيه عاود copier الشركة، ديرها coller، هاي ممنوعة غادي تاكتيفيها. يعني وتبقى هكا حتى تكمل هادو كاملين. هادو كاملين راهم يعني شركات كيخلصوا مزيان وكيعطيو واحد السعر مزيان. وها هو النتائج راه يبان لكم هنايا 0.85 اورو، يعني ماشي سهلة مزيانه. نتمنى نكون فدتكم شوية الاخوان، المرة الجاية ان شاء الله.